حماية المنشآت البحرية على الشريط الساحلي والتصدي للقوارب المشبوهة والإنزال بالبحر للقيام بعملية اقتحام السفن والتصدي للإرهاب والتهريب هي أبرز مهام جيش البحر. الفوج 52 طلائع بحرية بالقاعدة البحرية 15 جويلية بصفاقس يتدرب هذا الفوج على كل العمليات التي يحتاجها جيش البحر في مهامه. يتم التدرب على كيفية الهبوط بالحبال من المروحية لاقتحام سفينة والقضاء على عناصر إرهابية متحصنة بها والقبض على البعض الآخر. التدرب على كيفية الإنزال واعتراض سيارة أتت لاعتراض إرهابيين قادمين عن طريق البحر، القضاء على سائقها والقبض على الإرهابيين. والتدريب لا يشمل الأشخاص فقط، يتم هنا تدريب الأنياب التي يتم الاستعانة بها لمطاردة المطلوبين على ظهر السفن وخارجها. على غرار الجيوش الأخرى يحتاج جيش البحر إلى التدريبات البدنية التي يتم من خلالها استباق أي حدث أو موقف أو هجوم يحتاج فيه العسكري للحركات القتالية للدفاع أو للهجوم. بعيدا عن التدريبات في القاعدة هناك تدريبات أصعب على أرض الواقع في عرض البحر الذي تتغير الظروف فيه بتغير المناخ. وكما يتأقلم العسكري في البر مع الجبال يتأقلم العسكري في البحر مع الأمواج. وقد يضطر جيش البحر إلى اعتراض مركب لم يتجاوب معه في إعطاء المعلومة وتبيان حمولته بدقة، وإذا تأكد لجيشنا أن هذا المركب يحمل عناصر مشبوهة يتم بكل حرفية في التنسيق اعتراض المركب واقتحامه مع رصيد كبير من الحذر والجاهزية. يتم القبض على العناصر المشبوهة واقتياد المركب إلى الميناء. حبيت نقول أن الجاهزية العملياتية والميدانية والبدنية للأفراد نتاع الفوج 52 سمحت له باش يشارك في معظم العمليات اللي يقوم بها جيش الوطن في مجال التهريب بحرا، خاصة بالنسبة لنا نحن كجيش البحر، وبرا مش عامبي حتى بن قردان. معظم العمليات اللي صارت رانا شارك فيها الفوج هذا رغم الصغر السن نتاعو. تأسس في 2015 وأصبح طلائع البحرية، ولكن أظهر من القدرة على معناتها إتمام المهمة نتاعو والمهام اللي وكلت له. زاد فما حاجة أخرى هي تأمين المنشآت البترولية. بالنسبة لنا نحن تأمين المنشآت البترولية عمرها ما كانت جديدة، راهي تأمين المنشآت البترولية من 2012 وأمناها وصار معناتها مع المعتصمين، وكان معناتها كان كما نقولوا احنا التفاهم معاهم باللسان ولا بالسلاح. جيش البر، جيش الطيران وجيش البحر هي قوة متكاملة لتونس تقول للإرهاب نحن هنا جاهزون. جيش تونس الأبي الذي قدم شهداءه عربون وفاء وتضحية يقدم لنا أجمل رسالة عنوانها تونس في أياد أمينة، يقول لنا بفخر وعزة نموت نموت ويحيى الوطن.